هنا هاد la partie scan مهمه. les commandes اللي انت كتصيفطهم مع شركة توصيل ولا ramasseur ديال شركة توصيل، كيقول لك انا خديت من عندك مثلا exemple غير 10 les commandes وانت مصيفط معاه مثلا 12 commandes. هنا ال scan كيحل هاد المشكل، كيولي عندك واحد ال tracking total ديال les commandes ديالك كاملين اللي خرجوا من عندك. une fois خرج les tickets وكتلصقهم في les commandes ديالك، كتجي كتحل MCM التليفون ديالك، كتكليكي على كاميرا، كتحل لك الكاميرا وكتسكاني les commandes ديالك، وكيطلعوا لك les commandes ديالك هنا كاملين ب les données client ديالهم كاملين. وهكا كيكون عرفتي راسك شحال خرجتي من ال commande وشحال دخلاتك من commande في retour. retour كذلك كنجيو نكليكيو هنا على retour وكنبداو نسكانيو les commandes ديالنا، وكيكون عندنا ال tracking ديال retour كامل ديالنا وال tracking ديال les commandes كاملين اللي خرجوا من عندنا. هنا كيكون عندك واحد l'historique ديال les commandes ديالك اللي خرجوا من عندك و les commandes اللي دخلوا في ال retour. بالنسبة les commandes اللي خرجتي نتايا، خرجتي ال ticket ديالهم وعطيتيهم ال ramasseur ولا ديتيهم بايديك لشركة التوصيل، هنايا عندك واحد ال range dates تقدر تشوف اي نهار شحال خرجتي فيه من commande. par exemple كتقدر تشوفها هنايا، كدير هاد ال range date وكيطلعوا لك les commandes ديالك هنا. بالنسبة للناس اللي كتخدم ب stock وبغات واحد tracking ال stock ديالها، يكفي انك كتدخل هنا les stocks، كت ajouter les produits ديالك هنايا، كتدخل stock ديالك، وهاد stock كيكون lié مع ال scan. une fois كتسكاني واحد ال commande خرجات من عندك، كتنقص automatiquement من stock. une fois كتسكاني واحد ال retour اللي دخل لك، كيت ajouta automatiquement في stock ديالك.